سلام، عندك بيفيات واليد تاعهم باهته هكايا ومسبكه وحابة ترديها جديدة وحابة تشري واحد اخرى، هذا يقولوا له تبدير، ما لازمش تشري واحد اخرى. اروحي نعطيك une petite astuce راح تعجبكم وتولي جديدة كيما مع الاول. عندك هدايا ما كاش اللي ما تعرفوش le Rage تاع الثلاجة antibactérien. كيما كنتو تشوفوا واش نديرو رشه خفيفة هكا باليد، ما تخافوش يعني الحطب ولا نديرو هكا ونخلوه كيما يقول لك نخلوه 3 minutes هكا، 3 minutes نعاودو نولو ليه. بعد ما خليناه 3 دقائق 3 minutes نجيبو هذا الجاكس، ماشي يعني هذاك الاخر اللي نعرفوه في المولد النبوي الشريف، جيبوا هذا الجاكس يعني الومنيوم. ودوكا شوفوا لي هالجمال، شوفوا كيفاه ولات جديدة كيما نهار شريناها يعني مع الاول بلاصيناها. نتمنى الفيديو عجبكم، ما تنساوليش j'aime و abonner وما تنساوش le Rage ديما يعاونكم في الصوالح هادوما. تلقاو فيديوهات اخرى، صحة فطوركم.